Shopping صار أهين على MTV ضمن برنامجنا Shopping by Best Seller. عم نطل عليكم يوميا لنعرفكم على أصناف متنوعة ومميزة، وهيك بصير فيكم تعملوا shopping بطريقة كتير سهلة وواضحة وبأسعار كتير مقبولة. انتم مرتاحين، ما لكم غير تختاروا وتتصلوا فينا على Best Seller على 01 44 55 55، وبيوصل الصنف لعندكم من دون أي كلفة توصيل إضافية. لكل ستات البيوت يلي بتهمهم ريحتهم، Sweepro هي الحل. Sweepro مكنسة على البطارية، ما إلها شريط، ما بدها كيس، وخفيفة الوزن ما بتتعدى 1 كيلو. بتسحب كل شيء من صغير للكبير، إن كان على السجاد، على البلاط والباركيه. مثل ما شايفين بيجي معها بطارية و chargeur. لنشرجها بدنا نحط البطارية بال chargeur، وهيك فينا نستعملها لوقت طويل. شوفوا شو هينة على الباركيه. افتراضا في شعر، بدكم بس تمرقوها على الأرض وما في لزوم أبدا نشد، متركها تمشي وحدها وهي بتبرم 360 درجة. الشيء المنيح كمان إنه بتلقط كل الزوايا لأنه بتبرم بهالطريقة. وإذا بدنا نمرقها تحت التخت أو الخزاين أو حيلا شي تاني، شوفوا شو practical. بتبرموا العصا بهالشكل كرمال ما تدق البطارية بشي، وبتوطوها وهيك بصير فيكم تفوتوها وين ما بدكم. وأكيد هذا الشيء بيطبق مثل ما قلت لكم على السجاد كما على البلاط. يعني بمختصر صار فيكم ما تعتلوا هم إذا أولادكم وقعوا بسكوي، corn flakes، حتى الشعر، الوبر أو حيلا شي تاني. كتير سهلة التنظيف، بدنا بس نفتح الغطا ونكب الأوساخ. هال machine مثل ما ذكرت ما بدها كيس وضبها كتير هين، فينا نعلقها على الحيط أو نحطها ورا الباب، يعني ما بتاخد محل أبداً، وأكيد مكفولة لسنتين. مع كل Sweepro بيطلع لكم 3 هدايا، هالقطعتين Sticky Pro وهالفرشاية لإذا بدنا ننظف شي على السريع. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 واحصلوا على Sweepro بس ب$46 وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة إضافية. Shoe organizer شبه خزانة بتنظم وبترتب الأحذية. Shoe organizer مصنوعة من الكرتون السميك، يعني ما بتنخزق وبنفس الوقت منا تقيلة بالحمل. Shoe organizer بتساعد 12 جوز أحذية مقسمة لعلب وإلها غطا شفاف فينا نشوف من خلاله، وهيك بتسهل علينا عملية الاختيار تبع ال shoes بلا ما نتلبك بفتح العلب المسكرة يلي بتكون مجمعة بالخزانة. بسعر $26 بتحصلوا على shoe organizer قياسها مناسب كتير، 60 ب 55 سنتيمتر وارتفاعها 11 سنتيمتر، يعني فينا نحطها تحت التخت أو بأرض الخزانة، وفينا حتى نوقفها ونتركها ظاهرة برات الخزانة لأنه حجمها مناسب ومرتب. ب$26 فيكن تحصلوا على shoe organizer هالشبه الخزانة يلي كتير مرتبة، ومثل ما قلت لكم وزنها خفيف ومناسب. العرض هلأ مقابل شراء 2 shoe organizer بتحصلوا على الثالثة مجانا. اتصلوا على Best Seller على الرقم 01 44 55 55، وب$26 بتوصل لعندكم بلا كلفة دليفري. إذا كان الإزاز موسخ من برا ومش قادرين تنظفوه، أوقات بنضطر نطلع على سلم عالي أو نمشي على السطح. الحل هو Cello Pro الأصلية يلي بتنظف من جوا ومن برا بنفس الوقت. Cello Pro الأصلية مزودة بمغناطيس كتير قوي يلي بينظفنا الإزاز قد ما يكون كبير، بثواني قليلة من جوا ومن برا بنفس الوقت. الممسحة microfiber كفيلة بإزالة كل الأوساخ الموجودة وتمسيحها بطريقة سهلة وفعالة. Cello Pro الأصلية في منها للإزاز العادي ب$34 ولا double vitrage ب$60، والأهم مكفولة لسنتين. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 واحصلوا على Cello Pro الأصلية وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة إضافية. لكل يلي حابين يخسروا وزن ويعملوا ديتوكس لجسمهم، بنفس الوقت يستفيدوا من مورينجا يلي هي كمان مضاد للأكسدة ومؤخر للشيخوخة. ما إلهم إلا يستعملوا مورينجا powder ومورينجا tea. المورينجا هي ثمرة شجرة المعجزات المعروفة عالميا ب miracle tree، يلي معمول عليها أكثر من 900 دراسة، وكل دراسة بتأكد على فوائدها الكتيرة والطبيعية 100%، لأنه ما فيها أي عنصر اصطناعي أو مواد حافظة. والدراسات كلها بتأكد أنه المورينجا فيها 10 مرات فيتامين A أكثر من الجزر، وفيها فيتامين E أكثر من الليمون والكيوي، فيها كالسيوم 17 مرة أكثر من الحليب، فيها بوتاسيوم 10 مرات أكثر من الموز، وفيها 20 مرة حديد أكثر من السبانخ، فيها proteins أكثر من الحليب. والأهم أنه مورينجا بتحتوي على ال amino acid يلي موجودة بس باللحمة، وهلأ كل ال vegetarian صاروا قادرين يعوضوا ال amino acid يلي مش قادرين يحصلوا عليه لأنه ما بياكلوا لحمة. مختصر مفيد، المورينجا هي حارق سريع للدهون ومطري للمعدة، مقوي للضفير والشعر، ومنقي للبشرة، مؤخر للشيخوخة ومضاد للأكسدة. هلأ صار فينا نخسر وزن ونطهر كل السموم من جسمنا ونستفيد من كل هال vitamins الموجودين فيها. العرض هلأ علبتين مورينجا tea وعلبة مورينجا powder ب $35 بس. اتصلوا على Best Seller على 01 44 55 55 واحصلوا على مورينجا وين ما كنتوا بلبنان من دون أي كلفة إضافية. هول كانوا ال items، ان شاء الله يكونوا عجبوكم. ما تنسوا فيكم دايما تتصلوا على Best Seller على الرقم 01 44 55 55 حتى بعد الحلقة. تابعونا دايما على MTV.